السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من قناة Monsieur Karim. Aujourd'hui, je vais expliquer comment vous présenter. ازاي تقدروا تقدموا نفسكم. La première chose, je me présente. Je me présente ازاي أقدم نفسي. ازاي أقدم نفسي. Je me présente. Je parle de moi-même. أنا بتكلم عن نفسي فبقول je me présente. طبعا هنا عندنا نون. النون ده اللي هو اسم الشخص. النون ده اللي هو اسم الشخص. تمام. بعد كده عندنا برينون اللي هي او اللي هو اسم الاب. يعني لا في سابيل ماري، سون بير باباها اسمه توني. اج سي 15 ans. اج سي 15 ans. السن 15 سنة. تمام. طيب après ça, date de naissance. date de naissance. date de naissance اللي هو تاريخ الميلاد 16 septembre 1998. Donc le nom c'est Marie. Son père s'appelle Tournier. Elle a 15 ans. عندها 15 سنة. Elle est née en 16 septembre 1998. Après ça, la nationalité. Nationality. Elle est française. Elle est française. طبعا on parle d'une fille بنتكلم على بنت فعشان كده بنقول عليها ايه française. Si je parle d'un garçon لو انا بتكلم على ولد je supprime le e. لازم اشيل ال e تبقى français. تبقى ايه français. ville المدينة. elle est du Gap. هي من مدينة جاب. مدينة في فرنسا. تمام. langue français. langue français. طبعا اللانجوج اللي هي بتتكلم منها بيها قصدي ايه فرنسي. تمام. جو اللي هي الهوايات. لا ليكتور لي جو فيديو لا مود. لا ليكتور لي جو فيديو لا مود. لا ليكتور اللي هي ايه القراءة. لي جو فيديو اللي هي الفيديو جيمز. لا مود الموضة. Très bien. Bonjour, je m'appelle Marie Tournier. Mon prénom est Marie et mon nom de famille est Tournier. J'ai 15 ans. Je suis né le 16 septembre 1998. Je suis française. J'habite à Gap. J'aime la lecture, les jeux vidéo et la mode. هي بتتكلم بتقول بونجور. Good morning. Je m'appelle Marie Tournier. يعني ايه اسمي ايه Marie Tournier. Mon prénom est Marie. اسمي ماري ومون نون دو فامي ايه تورني. واسم عيلتي هو تورني. J'ai 15 ans. عندي 15 سنة. Je suis né le 16 septembre 1998. وأنا اتولدت يوم 16 سبتمبر 1998. Je suis française. أنا فرنسية. J'habite à Gap. أنا أسكن في مدينة جاب. J'aime la lecture. أحب القراءة. les jeux vidéo الفيديو جيمز ايه لا مود. كل الكلام اللي احنا قلناه بس اتجمع في صورة ايه باراجراف ان انت ازاي تقدم نفسك. طيب اتون تور انت بقى دورك. انت هتقول بقى نو اسمك، برينون اسم باباك، اج، دات دو نيسانس، ناسيوناليتي، فيل، لونج جو. يعني مثلا على سبيل المثال بالنسبة لنا لونج نون قصدي كريم. برينون يحيى. âge 38. سن 38. date de naissance le 10 juillet 1981. nationalité égyptien. ville المدينة le Caire القاهرة. langue اللغات français arabe anglais. goût الهوايات le football la lecture les jeux vidéo les فيديو جيم. دي ايه ان انت ازاي تقدم نفسك.
كل طبعا كل واحد فيكم المفروض يحاول ان هو ازاي يقدم نفسه، ازاي يقدم نفسه. هي بطريقه سهله وبسيطه زي ما احنا شفنا. لو حاولنا نجاوب على الكيستيون، هو هنا بيقول لي جو ريبون ا دي كيستيون ريلي لي كيستيون افيك لو ريبونس، يعني يعمل ايه ماتشنج او توصيل ما بين الاسئله بالاجابات. بار اكزومبل مثلا اول كيستيون قدامنا اللي هو كومون تابيل تو، كومون تابيل تو اول واحد خالص، فالمفروض انا بختار الاجابه. ها نقول مع بعض ايه؟ ايوه بالظبط، الاجابه هي نيميرو سي، نمبر سي، جو مابيل ماريا بيريز. طيب quel âge as-tu اللي هي كيستيون نيميرو 2، question number 2 السؤال الثاني. quel âge as-tu quel âge as-tu عندك كام سنه؟ الاجابه نيميرو اف، j'ai 12 ans عندي 12 سنه. dans quelle ville habites-tu dans quelle ville habites-tu انت ساكن في انهي مدينه؟ فبنقول الإجابة نيمو A، j'habite à Cuba. De quel pays viens-tu؟ De quel pays viens-tu؟ إيه البلد اللي أنت جاي منها أو أنت جيت من أي بلد؟ الإجابة هي نيميرو B، je viens d'Espagne، أنا جاي من أسبانيا. نيميرو 5، quelle est ta langue natale؟ quelle est ta langue natale؟ quelle est ta langue natale يعني اللغة الأم بتاعتك، تمام؟ او اللغه الاصليه بتاعتك. ما لونج ناتال، الاجابه ايه؟ لا ريبونس سي كوا نيميرو او، ما لونج ناتال اي الاسبانيول. طبعا اللي فاضل بقى كال سون تي باسيون، كال سون تي باسيون، ما هي هواياتك احنا عرفنا كده كده كلمتين للهوايات، باسيون وايه وجو، تمام؟ عرفنا كده ايه الهوايات، باسيون ايجو. quelles sont tes passions؟ نيمو دي بالظبط، جادور لو تنس ليكول اي مي كوبين، بحب التنس والمدرسة ومي كوبين اللي هي ايه؟ صديقاتي، عشان هي بنت. زي ما احنا شفنا ازاي بنقدم نفسنا بطريقة سهلة جدا، ان انت ازاي تتكلم تقدم نفسك، وازاي تقول سنك واسم باباك واسمك وساكن فين ومدينة ايه وتاريخ ميلادك والكلام ده كله، بحيث ان انت لو تعرف على فرنسي او مسافر فرنسا تقدر ان انت تتكلم بسهولة. ولسه ان شاء الله هيبقى فيه فيديوهات كتير. احنا المحتوى اللي احنا بنقدمه مش هو محتوى دراسي، لا هو محتوى تعليمي، يعني تعليم لغة، مش محتوى ان احنا بنقدم دراسة او بقول ان الحاجة دي تنفع لسنة كذا او لأولى ابتدائي ولا تانية ابتدائي، لا احنا ما بنقولش كده. احنا بنقول ان المحتوى ده اي حد يقدر يتكلم فرنسي، سواء كانت بريمير بريباراتوار سكوندير ابتدائي اعدادي ثانوي جامعة، اي حد بيشتغل وعايز يتعلم فرنسي في الفترة اللي احنا قاعدينها دي. استفيد من وقتك وما تضيعش اي لحظة تفوتك بدون ما انت تتعلم شيء جديد، سواء كان تتعلم لغة، تعمل اي حاجة مفيدة ليك. وشكرا، كان معكم مسيو كريم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير.